دول نوعين فلتر، اول فلتر اللي احنا بنركبه والفلتر اللي الناس بتغش فيه. ده الفلتر اللي الناس بتغش فيه، المسام بتاعته ضيقه، ده اول ما يتوسخ يمنع تنفس العربيه. ده اللي احنا بنشتغل منه، المسام بتاعته واسعه. الفرق كله في الفرق بين الورقه والورقه، يعني الفرق ضيق. ده اول ما يلم تراب يتكتم، وده ما يلم مهما يلم تراب عمره ما يتكتم. ده الفرق بين الفلتر الاصلي والفلتر المضروب. الاتنين قطن والاتنين بيض. شكرا.